بالنسبة لعملية فك الجرافيك كارد، لازم في البداية نفك المشتت الحراري الأصلي اللي جاي مع الكارت، وطريقة فكه سهلة جدا، مجرد 19 مسمار موجودة في الخلف بالشكل هذا، عددها 19. وإذا فكيتها طبعا تقوم بتنظيف قلب النواة حقت المعالج الرسومي. يفضل استخدام منظفات خاصة، يعني على سبيل المثال تحط قطرة من هذا وتنتظر 30 ثانية، بعدين تنظف، بعدين تحط من المنظف الآخر عشان يعطيك اللمعة واللمسة النهائية. بالنسبة لتركيب الوتر بلوك، لازم في البداية تحط الثيرمال بادز على شرائح الرامات، وبرضو على مكثفات الطاقة، وتكون العملية بسيطة، انك تاخذ قطعة وهي من النوع اللي يلزق على الرامات او على الكومبوننتس بالشكل هذا، بس زي ما انتم شايفين. وبعدها تركب الوتر بلوك برضه عن طريق المسامير بالشكل هذا، راح نشوفها في نهاية الفيديو الشكل النهائي للتركيب. في النهاية نركب الغطاء الخلفي عشان ما يطلع شكل اللوحة، وهذا هو الغطاء الباك بليت، أو عفوا بالطريقة هذه. أتوقع صحيح، أيوة مظبوط كذا. بيكون شكلها كذا على أساس تخفي شكل اللوحة. وراح نشوف في نهاية الفيديو كيف شكل البلوك وهي راكبة والمسامير وهي مربوطة.